أحلامي يكون أطلع الفضاء وأصير دكتور. أكتر شي بشتاق مدرستي وبلدي ورفقاتي. بتذكر مدرستي كيف آخذ درسي، يعني مثل درس الرياضة. كنا نلعب كتير، كنا نلعب ألعاب مفضلة مثل الشرطة حرامي. كنا نلعب يعني بنات وصبيان. وبرياضيات جداول ضرب، يعني كنت أدرس كتير. كنت بحب جداول الضرب كتير، يعني الشغلة ما بحبها لا كل شي بحبه. صح، يعني مرات بنحكي بالصوت كتير، والأنسة بتقول يعني بتعاقبنا، بس ما بزعل. بس المهم يعني كانت مدرسة حلوة كتير. أنا أظن الدراسة كتير مهم إلي، إنه مشان إذا كبرت بلكي يوم ساعد حالي، بلكي طلعت دكتور. كيف إذا ما ندرس شي؟ بدرس مشان بعد كم أيام ساعد حالي وساعد غيري. انفتح حدود وروح بدرس كل شي وبشوف مستقبلي، بس يعني إذا ينفتح حدود. إذا ما كانت تتوقف حياتي بالحرب كنت بهذه اللحظة روح على المسبح، ألعب الحديقة، أطلع على المسرح، أضحك العالم، يعني يصير أطلع على الدول، أطلع على الفضاء، صير دكتور، يعني يصير كل شي.